السلام عليكم. تشيلسي نورويتش سيتي، المقابله اللي شفنا مقابله كانت مقابله كبيره، مقابله اللي كانت شفنا كيفاش شفنا فيها 5 اهداف كامله. شفنا كيفاش تشيلسي كما نقولوا حنايا ماركا سجل في الدقيقة مبكرة جدا، في الدقيقة الثالثة. شفنا التعادل من طرف نورويتش سيتي اللي عرف كيفاش يعدل النتيجة على مرتين، وين المرة الثانية كانت بنيران صديقة اللاعب تاع تشيلسي نيمو تريكي هو اللي سجل الهدف التعادل ضد المرمى تاعو. شفنا كيفاش المقابله كيفاش بدات بخطه كانت كما نقولوا حنايا نورويتش سيتي بدات لعبت 4-2-3-1 بطريقه نقولوا عليها باللي هجوميه، وين كما نقولوا حنايا الارتكاز في الوسط ميدان والبناء الخطة تاعهم من وسط الميدان. شفنا كيفاش تشيلسي لعب خطة 4-3-3، يعني نقولوا باللي كل فريق لعب بطريقة مفتوحة، ما كاش لعب مبلع ولا منا. شفنا 5 أهداف، تعرف باللي هذا اللعب كان طريقة مفتوحة بامتياز، كان اللعب مفتوح من طرف اللاعب من طرف الفريقين. كل فريق أراد الفوز، خاصة وين تشيلسي شفنا كيفاش هادو لي ماتش قدم مستويات كبيرة لكن لم يفوز، ما فاشي. شفنا كيفاش اليوم نقولوا باللي تشيلسي نقولوا حفظ الدرس من المقابلات اللي فاتوا. لعب 3 ماتش، نقولوا خاص بالماتش تاع السوبر لعب 3 ماتش، وين شفنا كيفاش المقابلة بداوها بقوة. في الدقيقة تيمي إبراهيم اللي سجل في الدقيقة الثالثة. شفنا ماسون مونتا اللي سجل في الدقيقة 17. شفنا التعادل في الدقيقة السادسة، كونتولي في الدقيقة السادسة وين عدل النتيجة. شفنا هدف ثاني لصالح تشيلسي في الدقيقة 17 من مونتا. شفنا هدف التعادل الثاني لنورويتش سيتي، تيمو بوكي اللي سجل ضد المرمى تاعو. هدفين. شفنا 4 أهداف في الشوط الأول. في الشوط الأول، نقولوا احنا في 30 دقيقة كانوا التعادل. كملوا الشوط الأول هدفين لتشيلسي، هدفين لنورويتش سيتي اللي عرف كيفاش يخرج بالتعادل في الشوط الاول. الشوط الثاني كان كلام تاع مدربين، كي نقولوا كلام تاع مدربين. شفنا داليان باركي تاع نورويتش سيتي، شفنا لامبارد المدرب تاع تشيلسي، وين التغييرات اللي داروهم، الخطه اللي حطوها كل مدرب، وعرف كيفاش يحط الخطه تاعو، عرف كيفاش خاصة وين تشيلسي شفنا كيفاش بناء اللعب، وين شفنا بناء اللعب وين كان هو كنا نحسبوا له التمريرات تاعو كانت نسبة الاستحواذ ما كانش بعيدة بيناتهم بزاف، 55% لصالح تشيلسي. تشيلسي 55%. شفنا 45% لصالح نورويتش سيتي. شفنا التمريرات 385 نورويتش سيتي. شفنا 461 تمريرة بالنسبة لتشيلسي. دقة التمريرات 82% 87%، يعني في كل أرقام تشيلسي كان مسيطر على كل الخطوط. شفنا كيفاش شفنا اللاعبين، شفنا كيفاش المقابله خاصه الشوط الثاني لتشيلسي لعب بكل قوه. وشفنا كيفاش في الدقيقه 68 عن طريق اللي سجل الهدف الاول تيمي ابراهيم في الدقيقه 68، وشفنا كيفاش سجل الهدف بطريقه جميله. لولا فانك ما ننساوش نرفعوا له القبعه، رغم ان تلقى اهداف لكن انقذ المرمى تاعو وهو الحارس كورال. وين شفنا مورتيز، وين شفنا هما ذو اللاعبين تاع نورويتش سيتي، وين وين هذو ضيعوا اهداف، وين خاصه اللاعبين هذو
قلت لك اللي سجل ضد المرمى تاعو يعني خاصة من شفنا كيفاش فاني تشيلسي اللي ضيع أهداف كثيرة. أهداف لولا فانيك الدقة تاع اللاعبين والخطورة اللي شفناها كيفاش كانت تجي، وبناء اللعب طريقة جيدة من الدفاع. شفنا كيفاش كانوا يبنوا اللعب، تشيلسي كانت تبني اللعب من الدفاع تاعها وتجي طالعة على ذيك. عرفوا كيفاش يغلقوا كل منافذ امام، خاصة في الشوط الثاني امام نورويتش سيتي. وتشيلسي عرفت كيفاش تسجل في الهدف في الدقيقة 68. شفنا المهم اهداف كثيرة، تنوع في اللعب، مقابلة، ضغط عالي، مستوى رفيع جدا. هذه هي صحيته.